السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم اشيوات فاطمة العلو بالعربي. اليوم اخوتي جبتكم حلوة مفقعه معلكه، تتجي زوينة اخوتي وتتجي بنينه، وما نقول لكمش كي تتجي بالنكهه الحامض وال nappage، تتجي واعرة ما نقول لكمش. يلا كومونتيرات ولايكات باش يوصلكم ديما الجديد اخوتي. تتجي معلكه فنه ورائعة. يلا دابا بسم الله غنمشيو للمقادير ان شاء الله. المقادير اللي عندي اخوتي، ها نتوما عندي كاوكاو دخلته الفران، حمرته ونقيته بعداك اولا، وعاد حطيته في الفران تحمر شوية، ماشي تحمر عاد بحال اللي نشف، باش تحيد منه ديك الزفوره ديال الكاوكاو، حيت كاوكاو ريحته مجهده، داك الريحة اللي فيه مجهده بزاف. صافي ها نتوما دابا بعد ما تاني خليته برد، صافي ها نتوما انا تنطحنو، وانا كلشي اخواتي تنشاركو معاكم. ها نتوما تنطحنو كامل. الكاوكاو ما تتحمروه شوية، ما تتحمروه ما تيجي بيض moyen، تيجي حتى المعلكه تتجي زوينة. المهم اللي درتو داري تنشاركو معاكم اخوتي، واللي صايبتها في داري تنشاركها معاكم، وانتم لايكات والكومونتيرات ديالكم دائما اخوتي باش يوصلكم الجديد ديالي. صافي بعد ما طحنتو كامل، هانتوما كنتو تشوفوا عندي 4 البيضات فقستهم في الزلافه، عندي نكهة ديال الحامض. انا راه درت كيلو الا ربع ديال الكاوكاو، عندي 2 شاشيات ديال الخماره، عندي كاس ديال سنيده، عندي ال nappage. صافي خوتي انا كلشي ان شاء الله غنشاركو معكم. عندي ال nappage وعندي السنيده وعندي النكهة وعندي الزيت ان شاء الله. انا الزيت انا عاد نكبو في، ما بغيتش نكثر عليا قوت المواعن، غنعبر بالكاس اللي فيه سنيده. نتوما دروا 2 معالق ديال ال nappage. العود اللي ديروا confiture، انا ما عنديش confiture درت ال nappage، ماشي مشكل اخوتي، تا هو راه بحال ال confiture، ال nappage راه بحالو بحال ال confiture، تا هو فيه مذاق زوين. انا نكهتها بالحامض، نكهة الحامض، وانتم اخوتي كيما بغيتو النكهة تنكهو تتنكهو. بغيتو تكتفيو عا بالشاشيات ديال ال vanille، صافي ديروا عا شاشيات ديال ال vanille، كافيين شاشيه ديال ال vanille. انا بغيت نكه شوية باش هانتوما هي انا عندي الزيت، ما تنبغيش كنت هذاك الماعن بزاف كل مرة واش. صافي هانتوما هي درت نص كاس ديال الزيت. وقريصه الملح، انا عندي قرصة الملح راه مهمة عندي ديما تنديرها واخا اللي كان تندير فيه قرصة الملح. صافي دابا غنبدا نجمع هذا الكاوكاو. انا حاطه الخامسة باش اللي ما كفاونيش هذوك 4 نزيد حتى الخامسة. انا البيضات راه عندي شوية غلاض، غنديرهم كامل، غنبقى نخدم هكاك وغنبقى نزيد في البيض. اللي بغى يدير لها كاكاو يبدل لها اللون الكاوكاو يبدل له اللون. بغيتو ديروا المنوين صفار، بغيتو ال rose، كل واحد واش بغى يدير. انا تعجبني الطبيعية خوتي، الا بغيت ان شاء الله الالوان نحطهم لكم ان شاء الله. يلا الا بغيتو الالوان لايكات وكتبوا لختكم التعاليق، ما تبخلوش عليا. فين درت هذوك الخمارات ديال ال vanille. صافي وانا تنخلط كلشي ان شاء الله، وكلشي واضح اخوتي، وكلشي باين، وكلشي تنشاركو معكم بالتفاصيل. وقبلوا على العفوية ديال اختكم فاطمة، ونتمنى من الله اخوتي تكون ديما متتبعين معايا. نزيد هذيك البيضة اللي باقا صفر. تنصايب الكاميرا، بعض المرات يطيح لي هذاك ديال التصوير، ما اديت خسرت هذيك ال réglage. الريغلايت ولا الريغلايت ولا اختكم ما تتعرفش تهضر، عاقبلوا على اختكم وصافي. صافي انا درت كلشي، ما نزيدش هذيك الخامسة. صافي بعد ما تخلط هكا كاملة، هانتوما كنتو تشوفوا. هانتوما كنتو تشوفوا تجي معلكه. صافي دابا غنغسل يديا، هانتوما كنتو تشوفوا، وغنجيب سكر glacé وغنجيب الطاوه باش نكورها. هانتوما خوتي بعد ما جبت السكر glacé وجبت المزهر، صافي دابا غنبدا نكور ونحط. انا تندير كرات شوية كبار، ما كبار ما صغار، معين باش تجي غريبة كبيرة وعاطيه العين وزينه. بغيتو تصغروا تتصغروا، داكشي تيبقى الاختيار ديالكم نتوما. يعني نبقى نصايب فيهم هكاك حتى نساليهم ان شاء الله. والفران راه عندي مسخناه هنايا، انا درت له الحرارة، الفران درت له حرارة شوية عالية. صافي وشعلت عليها من التحت ومن الفوق. صافي وانا نخليها طيب ان شاء الله. بعد ما طيب غنشاركها معكم. هانتوما خوتي دابا ندخلها الفران. هانتوما يا غريبة كي جات، راه باقا سخونة، ما يمكنش تقيسوها، ما تهزوهاش باش ما حتى تشد راسها عاد تحيدوها من الطاوه. نار تنشعل عليها من التحت ومن الفوق. صافي هانتوما خوتي غريبة جات غزاله ورائعة ما نقول لكمش، والمذاق جا روعه. يلا خوتي لايكات وكومونتيرات باش يوصلكم الجديد ان شاء الله دائما اخوتي. مهم شيواتي كلهم زوينين، كلشي رائع. وعنقول لكم سلامه حتى الفيديو الجاي ونتلاقاو. يلا اخوتي ما تبخلوش عليا، و bye bye.